السلام عليكم ورحمة الله. toujours معكم محلات أبو هند، دايما في جديد. هذه المرة جيناكم من حانوت تاع les accessoires. كاين ال cartable، كاين الكابا، كاين الفاليزا، كاين كلش جديد. يعني هذو اللي راهم معلقين كامل راهم ب100,000. كاين بزاف دخل فيها جديد. كما تعرفوا المحل جاي في طلعة تاع المي 14 او لاصق في المحل تاعنا تاع الروبا، وهذا محل les accessoires راهو بجنب تاعو. هذو les modèles راهم ب100,000. كاين ثاني هذو كامل راهم ب100,000. عندنا بزاف les modèles بغير تاع 100,000. هادو راه ماهمش تاع 100. كي تجو للمحل راكم تعرفوا الاسعار. تابعونا الفيديو حتى للاخر. ثاني راه جا دخل الفاليزا، راهي من 1,900,000 حتى 3 ملايين. كيما هذه هنا هذه راهي 6 pièces 1,900,000. كاينه من 4 pièces حتى 7 pièces. هذا ثاني 1,900,000. هذه راهي 7 pièces. ثاني راه زاد دخل جديد في الناظور في الساعة. الناظور راه فيه بزاف les modèles، راه فيه جديد. نروحو les modèles تاع ال plaques، ثاني راهم كاينين بزاف. بابا كنت صغيرة. كنت صغيرة واحد أميرة بابية أنا صغيرة. راه كاين les modèles بزاف. مرحبا بكم عندنا محلات ابو toujours الاسعار ثاني في المتناول. كما قلنا لكم الأسعار راهي في المتناول. مرحبا بكم عندنا محلات أبو هند، نحن الأصل والباقي تقليد.